السلام عليكم الاخوان والاخوات، مرحبا بكم مره اخرى في هذه القناه اللي كنحاولوا نشرحوا فيها ما يهم انشاء الشركه والتسيير ديالها، خصوصا التسيير. من بين الاسئله اللي جاتني يعني بكثره، وعلى فكره كنستسمح الناس اللي ما جاوبتهمش، يعني كنحاول قدر المستطاع باش نجاوب على كل شيء، ولكن اللي ما جاوبته اسمح لي. دونك قلت من بين الاسئله اللي جاوني هي الانشاء ديال الشركه. سؤال من قبيل خويا كيفاش شنو هما الاجراءات الاداريه الى اخره باش نكري الشركه ديالي. اول حاجه تقدر تمشي عند ان كونطابل وتقول لها شنو بغيت وتعطيه واحد القسط ديال المال اللي تقريبا 5000 درهم 4000 درهم، المهم في هاد لي زونطوراج هادو، وهو غادي يتكلف لك بكل شيء حتى يقول لك اجي خذ الشركه ديالك. او لا كاين ما يعني ما ارخص وما سميتو فيه شي شويه ديال تمشي وتجي، ولكن دابا لا كرياسيون ديال هاد لي سونتر ريجيونال دانفستيسمون لي سي مكاتب الجهويه للاستثمار زعما راه سهلوا بزاف الامور فيما يخص الانشاء ديال الشركه. اول حاجه غادي تمشي عندهم السونتر ريجيونال دانفستيسمون اللي قريب ليك، تقول له غادي ننشئ الشركه، هو غادي يعطيك المعلومات. غادي يعطيك اولا واحد المطبوع باش تعمرو ليغاليزيه، وواحد لا ليست ديال الاوراق اللي غتجمعهم، فيهم القانون الاساسي، فيهم العقد الكراء، فيهم سميتو البروسي فيربال ديالك، يعني الا كنتو شركاء وهذا ولا غير اسوسيونيك، باش دير يعني شكون هو الجيرون، شكون هو هذا كتليغاليزي داك الخير كامل. بالنسبه لعقد الكراء هو فاش كيطبلوكاو عاده يعني الشباب خصوصا، ماشي بالضروره باش تمشي تكري واحد المحل وتخلص المصاريف ديالو. دونك غتشوف الدار عندكم، يعني شوف مع الاب ديالك اولا الخاله ولا المهم ديك الدار اللي سميتو، وغادي ديروا واحد عقد الكراء بجميع المواصفات ديالو، غير كان هو هذاك السومه الكرائيه ما كتعطيهاش، يعني غير بيناتكم كديروا السميه ديالك، المعلومات ديالك، المعلومات ديالو، المعلومات ديال المحل، الميطراج اكسيتيرا، وكديروا عقد الكراء وكتليغاليزيوه وكتجمعوا مع الاوراق ديالك وكترجعوا للسيري. يعني قبل هادو كاملين كاينه سميتو كاينه سيرتيفيكا نيجاتيف، يعني شهادات سلبيه. هذه كيعطيوك واحد الورقه هي باش كتبدا كاع في الاول قبل هذاك المطبوع، كتعمر فيه واحد الخمسه ديال الاختيارات اللي بغيتي فيهم، كتعمر السميه ديال الشركه ديالك، خاطر خمسه ديال الاختيارات وكيصيفطوهم هما لومبيك. كيشوفوا واش على فكره بعد هاد القضيه دي تقدر ديرها في الانترنت، يعني تدخل السميات ديالك وتخلص 190 درهم تقريبا، المهم حوالي 200 درهم، وكيعطيوك من بعد 48 ساعه على ما اظن كيرجعوا كيقول لك هاد السميه هذه هي اللي تقدر تاخذها، وإلا ما سميتو كتعاود كدير 5 اخرين انت غادي. اذا يعني كتاخذ شهاده سلبيه وكتسمع دوك الاوراق كامل، كتليغاليزي هذاك المطبوع وكتعاود كتردو لهذاك السيد اللي كاين في السيري، صافي كيقول لك الله يعاونك تنعيطوا لك باش تجي تاخذ المسائل ديالك. هما كيتكلفوا كيمشيو كيديروا لونجسترومون في ريجستر كوميرس، كيديروا لونجسترومون ديال هذاك لاكت لوكاسيون، داك العقد ديال الباي، داك العقد الكراء، كيديروا لونجسترومون ديال كلشي كيتكلفوا لك كلشي، حتى كيجيبوا لك النيميرو دو ريجستر كوميرس والنيميرو دو لا باتونت، وكيقول لك ودي دابا لا بوبليكاسيون، كتخلص عاوتاني ما عرفت واش واحد 600 درهم ولا هذا باش دير لا بوبليكاسيون في الجرائد الوطنيه الفرنسيه والعربيه، كيجمعوا لك كلشي، نقولوا تقريبا 1500 درهم حتى 2000 درهم. هادشي باش كيديروهم الناس سميتو، يعني كيبقى لك ديك الساعات انت كيبقى لك باش دير لانسكريبسيون في لا سينيسيس. صافي انت الشركه ديالك واجده وكتبدا العمل ديالك، يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه، يعني ما خصناش نولوها، لانه شحال ما كيقول لك ها الشركه صلات هذه، لا ما فيها والو، كدير المسائل ديالك. هادشي كله دير واحد 10 ايام 2 سيمين الشركه عندك، وفكر غير شنو غادي دير، وفكر على البرودوي اللي غادي يتباع. هادشي علاش ما بغيتش انا يعني نفوكاليزي، يعني نضيعوا المجهودات بزاف ديالنا في هاد المسائل اللي هما موجودين، كاينين في الانترنت، كاين كلشي. المطبوعات راه كاين في الانترنت، كتاخذهم وكتبدل فيهم السميات وهذا وكدير المسائل ديالك. فوالا، اذا الى الملتقى ان شاء الله، وكنشكركم، ولا حلقه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.